لا لموا فلان حطوا الفلان ورا بعض عشان تبين. عماد اول هوي عليه نخلص الستة من القلادة. نخلص عليه بدنا هوي عليك وبعدين بشار انت بدك هوية. انا خرجت والله المي هنا شحيحة جدا، ويعني وين لما تجينا المي هنا، واحنا بلا مؤاخذ احنا ساكنين في اول الجامعة، يعني بنيجي نجري عشان نقدر نعبي قلن ولا قلنين. شحنية واحدة بتجي للجامعة كلها والمي شحيحة جدا. أنا زعلان يعني. يا ولد لي ميه ابسط شيء، يعني ما بنطلبش رفاهيه، ابسط حقوقنا الاكل والشرب والميه والعلاج، ابسط حقوق اي مدني اي شعب اي حد في الدنيا. بيكفي اللي احنا عشناه. لحد امتى هتضلناها مستمره كده؟ لحد امتى؟ تعبنا والله، تعبنا، اولادنا تعبوا وتعبنا اكتر عشان اولادنا، لا تعليم لا حياه لا علاج لا اكل لا شرب. يعني رميتنا على رب امسك يا معلم. بلا حج بلا حجاج. عندنا نقص كبير في المياه، يعني على الصعيد يعني بتحكي 6 ولا 7 لتر صالحه للشرب بيتم امدادها للمواطن في قطاع غزه. هذا احنا بنعيش كارثه مائيه، مش وضع طبيعي بالمره، وهذا طبعا بينعكس على الحاله الصحيه العامه في منطقه قطاع غزه. حط على اول النت. الواقع الصحي ككل هو واقع سيء جدا، وهذا بينعكس كمان على نوعيه المياه وعمليه خلينا نقول كيف التعامل مع نقل المياه نفسها عند المواطن وعند الناس النازحين. هذا وضع صعب، مش وضع بس ميه لحاله. كل الوضع صعب يعني من كل الأنحاء، بالنسبة للطحين، بالنسبة للمي، بالنسبة للغاز، بالنسبة للمعيشة كلها، يعني صعبة على كل الناس، يعني مش على واحد. يعني الناس بتعاني قاعدة بتموت بالبطيء. الناس احنا ايش ذنبنا في الحياة هذه اللي احنا عايشينها؟ ايش ذنبنا في كل اللي بصير؟ هاي الحياة اللي صارت عندنا في غزة، بتصبح بتجري ورا المية بتجري ورا الخشب. هاي الحياة اللي احنا عايشين. أما الدراسة قراية في شيء ما فيش شيء، بس حياة الطفل اللي زي هذا وهذا يمسك القربة ويجري ورا سيارة المية. لحظة أنا مش عارف أحمل القلم.